السلام عليكم، رمضان مبارك سعيد للجميع. اون بتيت فيديو نشوفوا فيها كيفاش نقدروا ندوزوا هذا الشهر هذا دون لي ميور كونديسيون ان شاء الله. اول حاجه هذا رمضان هذا غيكون تري سبيسيال لاننا في واحد الظرفيه اللي ماشي اعتياديه، يعني ما ولفناش عليها. رمضان اون بلان كونفينمون، العالم كامل بولفيرسي ايتترا، اي دونك فورسيمون رمضان مختلف على جميع الرمضانات اللي دوزنا. بور سولا كاين ان اسبي الاولاني اللي بغيت نهضر عليه، هو ان اسبي مونطال. لاسبي مونطال مهم في هذا رمضان هذا، لان لو كونفينمون ديجا شفنا كيفاش انه كيأثر لينا على لو مونطال ديالنا، مي اون بارتيكولي في شهر بحال رمضان. علاش؟ لان رمضان ولفناه بواحد الطريقه، كل واحد فينا عنده لي زابيتود ديالو. سي ان موا فين كنرجعوا لدي ريتويل، يا بوكو دو ريتويل من ناحيه يعني الدينيه بيان سور في لا براتيك ديال العباده ديالنا، مي اوسي في الطريقه ديال لو كوتي سوسيال اللي غادي نفتقدوه، لان ما كاينش تمشي تخرج وتمشي عند العائله ويجيو عندك ايتترا. دونك سي ان كوتي مونطال كي كاميم مهم واللي غادي نفتقدوه. كاين لو كوتي ديال لي ريتويل ديالنا ديال العباده، تراويح ايتترا. مون ميساج بارابور هذا لو بوين هذا هو ان نشوفوا لو بوزيتيف. لو بوزيتيف هو اننا اوني بور لا ماجوريتي دونتر نو في ديورنا الوقت موجود، دونك ما عندنا اوكين اكسكوز باش ما ندوزوش هذا رمضان هذا كما ينبغي. كيف كنقولوا كما ينبغي، هو اننا نعرفوا بانه هذا الشهر ديال العباده، دو ريكونيكسيون سبيريتويل. اي دونك كاع الحوايج اللي في رمضانات بزاف كتقولوا ما عنديش الوقت، ما كرهتش ندير، ولكن حتى غدا صباح خدام ايتترا ايتترا. سي ان رمضان فين فورسيمون غيكون عندنا بوكو بلوس دو طون باش نتفرغوا بزاف ديال الحوايج اللي ما كنقدروش نديروهم في ان رمضان نورمال. دونك هذا لو ميساج الاول. لو دوزيام ميساج اللي مهم بزاف هو عنده علاقه مع لا نوتريسيون. رمضان كنعرفوا فين ما كيجي رمضان اون دي زابيتود اليمونتير كي شونج، مالوغوزمون بزاف فيهم ماشي صحيه. هذا رمضان هذا العام هذيك الظواهر اللي ماشي صحيه في الاليمونطاسيون د رمضان غادي تكون اكسونتوي، يعني غادي تزاد الحده ديالها. علاش؟ لاننا ما كنتحركوش هذا رمضان هذا، وهذا لو كونفينمون كلشي عارف باننا ما كنتحركوش بنفس الطريقه. يعني واخا كنترينيو ايتترا، ولكن كيبقى لاكتيفيتي فيزيك ديالنا كتبقى ليميتي. دونك حتى لو نومبر دو كالوري اللي كونبرول اللي كنحرقوا في لا جورني قل بزاف من لو نومبر دو كالوري اللي موالفين كنحرقوا اون بيريود نورمال ولا في شهر رمضان واحد اخر. دونك لي زابيتود اليمونتير اللي فيهم ديال رمضان كيكون فيهم بزاف السكريات ايتترا، اون فا دروا او مور. وحتى يعني الهدف كاع من الصيام ايتترا كنضربوا كيف ما كنقولوا كلشي في زيرو الا لي زابيتود اليمونتير ديالنا كانوا هما. دونك نصيحتي في هذا الفولي اليمونتير خذوا بعين الاعتبار اننا اوني اون بيريود ديناكتيفيتي يعني فيزيك، ما كنتحركوش بزاف، اي دوكو خصنا اون دوا ليميتي لو توتال ديال لي كالوري اللي كنكون انجير في اون جورني. اي بوي لا كاليتي ديال لي كالوري حتى هي خصها تكون مزيانه، يعني ما تكونوش دي سوك رابيد، لان ما بين الوقت ديال الفطور والوقت ديال السحور ما كاينش بزاف. اي دونك خصنا اون دوا شوازير لا كاليتي ديال لي زاليمون، وما نكونوش كناكلو غير بلو كوتي غنقولوا ايموسيونيل، ولا غير بالقلب ديالنا باسكو انا اونفي باسكو مشاهي. ناكلو شويه بالعقل ناخذوا بعين الاعتبار اننا اوني اون بيريود دو كونفينمون اي او ليمونيتي اي امبورطونط. اننا خصنا نحافظوا على صحتنا، اي دونك المناعه مهمه. المناعه كلشي عارف بان كثره السكريات كتقتل المناعه ديال الانسان. اي في هاد لا بيريود هادي دو بانديمي، يعني اخر ما يبغي الواحد يدير هو انه يهبط من المناعه ديالو. الثالث ديرني ميساج عنده علاقه مع جوستومون مع الحركه، دونك مع لاكتيفيتي فيزيك ولا لو سبور، ليكزارسيس ديال لو سبور ولا ممارسه الرياضه. كتعرفوا بان كل عام كتجي هاد لا بيريود، حتى اللي ما عمره ما كانت يدير الرياضه كيولي كيدير في هاد لا بيريود، وهذه يعني في حد ذاتها ظاهره يعني مزيانه غادي نقول. واخا كنفضل ان الواحد يمارس الرياضه على طول العام، مي نقولوا بان كاين ان كوتي بوزيتيف فيها. الوغ الناس كيسولوني بزاف على فوقاش نتريني و ايتترا. انا نقول لكم انا لا ريكومونداسيون ديالي
par rapport à ce que j'ai toujours eu l'habitude de faire يعني من ديما. mais après c'est des questions personnelles كل واحد وفوقاش كيفضل يتريني. كاين اللي كيفضل يتريني جوست افون المغرب بحالي انا، يعني واحد الساعه قبل المغرب كدير لا سيونس ديالك كيل سوا كارديو ولا مسكولاسيون ولا اللي كانت، المهم 1 heure avant la rupture du jeûne، ساعه قبل الفطور كتريني لو طون باش كدوش هذا كيجي الفطور. دونك tu remplaces les réserves ديالك très rapidement notamment en termes de glycogène ou aussi en termes de réhydratation لانك كتفقد الماء دونك خصك ترجع. دونك انا بالنسبه لي انا سي لو بروغرام كي مو كونفيان لو بلوس، هذا هو اللي كيوالمني انا. كاين اللي كيبغي يتريني في لو سوار يعني مورا الفطور، هذه مزيانه لان كيكون لو كورد شويه دخل دي كالوري وعنده الطاقه باش يدير الرياضه. غير هي ماشي سي با ايفيدون لان على حسب شنو كليتي ايتترا تقدر كتقال شويه، حنا كنلاحظوا ملي كتفطر راه كتقال. وكاين اللي كيبغي مثلا اون بلين جورني، كاين اللي عنده تبارك الله لا كاباسيتي انه في لا جورني يقدر في الصباح مثلا مع 10 الصباح ل 11 يترين ماشي مشكل. غير هو خصنا ناخذ بعين الاعتبار التوقيت. انا لا ريكومونداسيون ديالي سي وكتجيني احسن اوبسيون هي 1 heure قبل الفطور، لانها بيرمي انني كنتريني وانا مازال خفيف اي يا با دو ريسك لان جوست ابري جو مو ريهيدرات اي بوي كنعاود جو ريكونستيتوي لي ريزيرف ديالي en glycogène notamment donc en sucre. Voilà, c'est tout pour la petite vidéo. Encore une fois, Ramadan Moubarak Saïd, Inch'Allah, الله يدخلوه بالصحة والسلامة على الجميع إن شاء الله.